هذا شطط في استعمال السلطه. السلطة اليوم كدير الشطط، لا تعترف بالمحاكم، لا علاقة لها بالمحاكم. كيف يعقل الملف رائج أمام المحكمة الإدارية وبلغت السيد القائد وعطيته التبليغ ديالو وعطاني وجبنا المراجع، واليوم كيخرج الحكم ديز نهار المحكمه، غنحضروا لها نهار الاربعاء، هو جا اليوم نهار الاثنين باش يهدم؟ اذا اليوم لا اعتراف لهم، وانا عندي الثقة ديالي في القضاء. هاد الناس ما كيعترفوش بالقضاء، قال لك انا ننفذ وانت سير للقضاء. كاينش دابا في ظرف سنة تقريبا درت الطلب ديالي على لاجل poste، طلع لي 120 مليون، راه وحداكم. درت poste وعطاتني والعماله عطاني موقعه في المحضر وكتقول لا مانع للسيد قطرب محمد لادخال poste لهذا المحل ديالو لانه يتوفر على رخصه تجارية مؤشر عليها من طرف العامل. واليوم كيجي وكيقول لك لا، هادشي ما كنتوفر على محضر. الا بقيت في الحياة غنعطيه لكم، مثلا كاينين خوتي يسلموا لكم، ما كاينش مشكل. صدور الحكم القضائي او باحضار السيد وكيل الملك وندير بالوثائق ديالي ونسلم نفسي ليه، واللي بغى يدير يدير. انا ما كنتهمش شي واحد، الله يعلم. انا اليوم كنقول بانه الشطط استعمال السلطه، السلطة لا تتطبق القانون، السلطة جات فوق القانون، القانون فوق الجميع. احنا الله ينصر سيدنا وكاين القانون، نمشيو على القانون.